ديالي. اليوم غادي نوريكم كيفيه تحضير طارت كلاصي اللي غادي يكون فيها الكيك ولا كلاص اللي كتجي زوينه ورائعه بزاف حتى بالنسبه للمذاق. وبالنسبه للناس اللي ما مشتركينش في القناه ديالي شاركوا وفعلوا الجرس وديروا لايك الى نال الفيديو ديالي الاعجاب ديالكم. انا ديجا حاطه واحد لا فيديو غادي تلقاوها في الديسكريبسيون خصيصا على لا كلاص. دونك انا وجدتو بثلاثه ديال ليغو، شوكولا، فريز و فاني. ها هما لي كلاص ديالي وجدتهم، خليتهم ليله كامله في الكونجيلاتور. غادي ناخدو واحد لو بول ولا الاناء اللي غادي نصاوبو فيه الشكل ديال لي كلاص ديالنا اللي غادي يجيو من فوق الكيك ديالنا، وكناخدو الفيلم اليمونتير كنحلوه وكنقادوه على هاد الشكل. لو بول اللي غادي ديرو فيه لا كلاص من الافضل يكون قدو قد لو مول اللي غادي نديرو فيه الكيك اللي غادي نوريكم من بعد. من كاع الجوانب غادي نديرو واحد 5 ولا 4 ديال الطبقات. وغادي نبركو عليه مزيان حتى كيدخل لينا الفيلم اليمونتير بالضغط ديال الاناء. بالنسبه لاول كلاص ديال الشوكولا اللي انا اختاريته يكون في الاعلى ديال الكيك ديالي، نتوما تقدروا تختاروا لو بول اللي بغيتو. كنحطوه على هذا الشكل هذا، من بعد غادي نزيد عليه الطبقات الاخرى. تقدروا ديروا هذه الطريقه ولا ديروا الكلاص اللي بغيتو وهو سائل من فوق الفيلم اليمونتير، ديروه حتى هو يجمد وتزيدوا عليه الطبقه الثانيه وحتى هي تكون سائله حتى تجمد، وديروا نفس الشيء لجميع الطبقات اللي درتو. كنحاولوا نديروا واحد الطبقه مستويه وتكون مسطحه، وغنستعملوه ما يكونش سائل بزاف وما يكونش مجمد بزاف باش نقدروا نتحكموا فيه كيف ما بغينا. وانا فاش كنشوف لا كلاص ما كنقدرش نصبر عليه، غادي ناخذ واحد شويه ونرجعوا دابا للخدمه. وحنا كنحاولوا نديروا طبقه مستويه، نحاولوا ما نوصلوش لنفس المساحه ديال لو بول، لاننا غادي نديروا لي كلاص الاخرين فوق منه غادي يجينا على شكل هرم. ودابا غادي ندوزو للاكلاص الثاني اللي هو ديال الفريز، حتى هو نفس الشيء غادي نحطوه وغادي نحاولوا نديرو طبقه مستويه وتكون مسطحه.
هو لاكلاص ديالنا حتى هو ولا لا طبقه مستويه على هذا الشكل هذا. وغادي ندوزو لاكلاص ديال الفاني. ونحاولوا هاد الطبقه تكون اكثر طبقه مستويه لانها غادي تكون مباشره من فوق الكيك. وهاد الطبقه هذه غادي نوصلها حتى للحدود ديال البول ديالنا على هاد الشكل هذا. دابا وجد لينا لاكلاص ديالنا، غادي نرجعوه للمجمد باش نصاوبوا الكيك. وبالنسبه للاكلاص اللي بقى لينا نحاولوا نجمعوه في نفس البواطه لاننا مازال غادي نستعملوه. بالنسبه للكيك ديالنا غادي نحتاجو 4 ديال البيضات، 120 غرام ديال الطحين ما يعادل 7 معالق كبار، 120 غرام ديال السكر ما يعادل 7 ديال المعالق كبار، و 20 غرام ديال الكاكاو الاسود المر ما يعادل 2 ديال المعالق كبار. اول حاجه غادي نبداو بها غادي نكبوا البيض، غادي نزيدو عليه السكر وغادي نخلطوهم مزيان حتى تولي لنا على شكل اون موس. هانتوما واخا كتلاحظوا معايا انه طلع، ولكن مازال خاصو نزيدو ندربوه حتى يولي لنا على شكل اون موس، وحتى بالنسبه لا كولور غادي تولي غاديه الابيض.
هانتوما كيف ما كتلاحظوا هذا هو الشكل اللي بغيناه يكون فيه الخليط ديالنا. ها هو القوام ديالو. ودابا بالنسبه للمكونات الاخرين اللي غادي نضيفوهم، ما غاديش نخلطوهم بالباتور، غادي نخلطوهم فقط غير بالسباتول. غادي نزيدو الطحين تدريجيا، ودائما نحاولوا نخلطوا بشويه باش نبقاو محافظين على الهواء اللي في الخليط ديالنا. ودائما خاصنا نبداو نحاولوا نقيسوا القعر ديال لو بول ديالنا او الاناء باش ما يترسبش لينا الطحين في التحت. غادي نقول لكم واحد النصيحه مهمه بالنسبه للجينواز. ما عمركم ما تخلطوا المكونات الاخرى بالباتور من غير السكر والبيض، حيت اهم حاجه في الجينواز هي داك الهواء اللي كيكون فيها. وديما في التحراك حاولوا تبقاو تهزوا يديكم باش يزيد يدخل الهواء. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا الخليط انسجم، وكتشوفوا معايا واحد الفقاعات ديال الهواء هما الهدف ديالنا. حتى الكاكاو غادي نبداو نزيدوه شويه بشويه تقريبا على 2 ديال المرات. وغادي نبقاو نحركوه بنفس الطريقه اللي قلت لكم. ودائما نبقاو نحاولوا نقيسوا القعر ديال الاناء، وفي نفس الوقت نحاولوا نحافظوا على دوك الفقاعات لانهم هما اللي غادي يخليو الكيك ديالنا يتنفخ، لاننا ما غاديش نستعملوا فيه الخميره. وديما بشويه وبسباتول. ودابا غادي نزيدوا الكاكاو باش نحركو على خاطرنا. هانتوما كيف ما كتشوفوا الخليط ديالنا انسجم ولا على هذا الشكل هذا. ها هو وجد. بقيت كنحرك غير بشويه هاد الوقيته كامله، وانا اختاريت هاد المول هذا. انا اختاريت هاد المول هذا فيه واحد التقبه من الوسط لانني بغيتها. كملوا معايا لا فيديو باش تعرفوا علاش.
وحاولوا دائما تخليو يديكم عاليه باش يزيد يدخل الهواء، وكثر ما دخل الهواء اكثر ما مزيان. انا ديجا درت الفران ديالي يسخن، درتو على درجات 175 درجه. دابا غادي نحط الكيك ديالي يطيب ما بين 25 حتى 30 دقيقه. ودابا غادي نصاوبوا واحد لي كريب اللي غادي نديروهم على شكل وريضات للتزيين. اسمع المقادير ديال لي كريب. اول حاجه غادي نحتاجوها 2 معالق كبار ديال السكر، 2 معالق كبار ديال الزيت، 6 معالق كبار ديال الحليب، 2 معالق كبار ديال الكونفيتور ديال الفريز، لاغوم ديال الفريز، 7 المعالق كبار ديال الطحين ما يعادل 120 غرام، 2 ديال البيضات. اول حاجه غادي نبداو بها هي الطحين، وغادي نزيدو عليه البيضات ديالنا وغادي نحركو. غادي نزيدو السكر وغادي نكملو في التحريك. من بعد غادي نزيدو الحليب، ودابا غادي نزيدو 2 معالق ديال الكونفيتور، ومن بعد غادي نديرو لاغوم ديال الفريز وغادي نحركو. غادي نزيدو الزيت وغادي نحركو. بالنسبه لدوك الحبيبات ديال الكونفيتور اللي بقاو لي تما غادي نحيدهم بالخلاط الكهربائي. والا ما كانش عندكم تقدروا تستعملوا مولينكس. هانتوما كما كتشوفوا ولا الخليط ديالي سلس ولا كولور روز. انا عندي هاد الموزع ديال العجين، تقدروا نتوما تستعملوا المغرفوره بحال لي كريب عادي. وبالنسبه للمقله خاص تكون عندكم شي مقله ما كتلصقش. الا كانت عندكم ديال المقله ديال البغرير تقدروا تستعملوها. دابا غادي نديروا المقله تسخن شي شويه عاد باش غادي نديروا عليها العجين. وغادي تدوروا على المقله كامله باش يجي الشكل دائري. دابا راه بدات كطيب لينا، غادي نقلبوها للوجه الاخر حتى هو باش يطيب. الكريب ديالنا ها هما وجدوا على هذا الشكل هذا. دابا غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي تصاوبوا الوريضات. كناخذوا لا كريب ديالنا وكنقسموها على 4 على هذا الشكل هذا.
كناخدو هاد المورسو هذا كنديرو ليه الكونفيتور. من الافضل اننا ناخدو غير داكشي السائل في الكونفيتور، ما نحاول ما ناخدوش دوك الحبيبات. كنطويوها وكنلويوها على هاد الشكل. وبهاد الطريقه كتخرج لنا الوريضه ديالنا. ها هما وجدوا كاع الوريضات ديالنا زوينين بزاف وكيشهيو، غادي يجيو رائعين في الديكور ديال الكيك. دابا دازت 30 دقيقه غادي نمشي نطلع على الكيك ديالي. وجد غادي نحيدو. ها نتوما كيف ما كتشوفوا جات لاجينواز ديالنا منفوخه تبارك الله. بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل فاش كيخرجوها من الفران وكتفش ليهم، خليوها حتى تبرد مزيان في المولعه باش تحيدوها. دابا غادي نقلبوا لاجينواز ديالنا من بعد ما بردات مزيان. هوب هاي خرجت لينا على هذا الشكل. غادي نحاولوا نحيدوا داك الطحن اللي كيبقى لينا من المول. ودابا غادي نحاولوا نقسموها من الوسط. على هاد الشكل. ودابا غادي نقسموا هاد القطعتين بسم الله. ودابا غادي نوجدوا واحد السيرو اللي غادي نسقيوها به باش تجينا مفشفشه ورطبه. بالنسبه للسيرو غادي نحتاجوا كاسمه ديال العنبه، 3 المعالق ديال السكر، ومعلقه ديال القهوه ديال سريع الذوبان. دابا غادي نشعلوا عليها البوطه وغادي نبقاو نحركوا حتى يبانوا لنا واحد الفقاعات وتبان لنا واحد البيوضه حتى هي. هانتوما كتلاحظوا معايا الفقاعات والبيوضيه، اذا السيرو ديالنا وجد. دابا غادي نحيدوه من فوق البوطه وغادي نسقيو به لاجينواز ديالنا على هذا الشكل.
دابا غادي نسقي النصف الثاني. وبالنسبه للداخل ديال لاجينواز غادي نستعمل غير واحد لا كريم اللي كتكون ديجا موجوده، الكريمه المخفوقه اللي كيكون خاصها غير تدرب وكتكون واجده. ما غاديش نستعمل بزاف، غادي نستعمل تقريبا غير واحد الكاس ديال العنبه. خاصها غير تدرب مزيان وتوجد. ها هي لا كريم ديالنا وجدات ولات على هذا الشكل. هذا هو القوام ديالها، كريم ناج. وغادي ندهنو بها بالسباتول داك الوجه اللي غادي يكون لتحت. على هذا الشكل. دابا من بعد ما قديناها غادي نجيبو الجزء الثاني من الفوق. على هذا الشكل جات زوينه. بالنسبه لاخر مكون غادي نديرو شويه ديال الماء سخون باش يكون حمام مريم. وغادي ناخدو لو بول اللي غادي نطلعو فيه لا مورانغ ديالنا. غادي نحتاجو 4 ديال البيض ديال البيض و5 ديال المعالق كبار ديال السكر. وكندربوهم مزيان.
صافي من بعد 5 ديال الدقائق ديال التحراك لا مورانغ ديالنا وجدات، وهذا هو القوام ديالها. دابا جبت لاكلاص اللي كان بقى لينا وحتى لاكلاص اللي كنا وجدناه، ودابا غادي نعمرو ديك الحفره اللي عندنا في الكيك ديالنا بلاكلاص اللي كان بقى، وقلت لكم احتفظوا به ما تاكلوهش. وكنديرو على نفس المستوى ديال الكيك ديالنا. غادي نحيدو الفيلم الالمونتير من لو بول على هذا الشكل. وغادي نحاول نجيبو مستوي من فوق الكيك. وبالنسبه للبول اللي غادي ديروا فيه لاكلاص حاولوا يكون قدو قد المول تقريبا. دابا غادي ندهنوا لا مورانغ ديالنا من فوق لاكلاص وحتى من فوق الكيك، الجناب ديال الكيك. وماشي ضروري ديروها مستويه لاننا من بعد غادي نحرقوها. ودابا غادي ناخذ الشاليمو وغادي نحرقو به لا مورانغ ديالنا كيعطي واحد الشكل زوين. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش شاليمو، انا استعملت البريكا باش تعرفوا بانهم راه عندهم نفس لافي. خاص غير تكون لا فلام ديال البريكا كبيره. ودابا اخر مرحله هي اللي غادي نحطو فيها الوريضات. هادشي كيشهي لا كلاص ولا مورينغ والوريضات. وهذا هو الشكل النهائي ديال لا طارت ديالنا، باينه جات كتشهي والمذاق ديالها باين غادي يكون بنين بزاف. وللاسف هاد المره ما نقدرش نوريكم كيفاش جات من الداخل وما غاديش نقدر نتذوق لان على حسب عيد الميلاد ديال اختي.